همياتهم دق عبيتي كل سلام دوت ناخذ له أمان خاتم همياتهم كلهم سلام مالتي أب حسنا وقلنا بزيد خراب شقة وخرينا وقلنا هل شيء عصام كم هم زرابل سرح تسرح بتاع شق سر هنا سك سرح له هم زرابل تروح موزي أو أدي سوا أدي كذا حمود داو سرح تاعقع حمود داو سر داو تخلط مالك تقول لكم ما تاخذنا يا تاخذ تدري أي دواء ما في شيء كي جينا ورنا يا أفكرنا روح الله شيء كان زرابل سوون نتخرج مخمس راح شيء كي هيتسلو سب سرح له وقوي له عودو على كل نيجان دستني خون كل هو تلهم أظن نصير راح تنيا لهم بقى بتعمل دس دلو عنا مش شاو نوجه دي جمرنا كشاو مشيتنا عنا شق معتنا لو عنا زرابل نجار فولو ولو تاولو سبسكرايب سوري أوفرا كفروا يتعلم سويه لا بدل ጎበዝ ነኝ አብራም አምሮባና حرك زي الزر قص على الزر ورا الزر فلو ارى يزر ارى مسمار تفرش انت دين سلامنا ما تبرسم سم